بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. اتكلمنا في الحصة الأولى عن الحروف القبطية، وفهمتكم طبعا إنها 32 حرف. ال 32 حرف فيهم 24 حرف ساكن، وفيهم حرف بيستعمل للعدد 6، وفي 7 حروف متحركة. واتكلمنا عن دول سمي ساكنين علشان ما بيحدثوش صوت إلا بمساعدة الحروف المتحركة، أما الحروف المتحركة بتحدث أصوات على طول. واتكلمنا على إنه في بعض الأحرف لها 3 أصوات، وفي بعض الأحرف صوتين، في بعض الأحرف صوت واحد. هنتكلم بنعمة المسيح النهاردة عن الأحرف اللي بتحدث 3 أصوات. أول حرف منهم الألفا. طبعا أنا كاتب ألفا وكاتب ألفا تحت، دي بنسموها كوجي اللي هي الألفا الصغيرة، ونشتي اللي هي ايه الكبيرة. حرف الألفا ده بيحدث منه 3 أصوات. ينطق ألف ممدودة، ينطق ألف ممدودة، إمو. مثال إمو تعالى. وينطق برضو إذا وضع عليه يمكن إمو. وأما في حرفين، لما يكون من حرفين يبقى كلمة آف، مثل كلمة آف. ينطق برضو كألف مهملة. مهملة يعني ما بتبقاش واضحة قوي، زي صا اغسل، زي ايه صا اغسل. وبرضو في الوسط، لما يكون في الوسط زي كلمة فال. فال يعني عين، بيبقى برضو الألف مش واضحة قوي. في هنا ينطق بالألف المهموزة زي كلمة أجب. أجب يعني ساعة، أجب يعني ساعة. كده ال3 أصوات اللي هو بينطق بيهم حرف الألفا. نقول تاني، بينطق ألف ممدودة، بينطق ألف مهملة، وبينطق بألف مهموزة. الحرف الثاني ليه 3 أصوات برضه، اللي هو حرف الغمة. حرف الغمة ده ينطق بغين إذا أتى بعده أحد الحروف، الألفا أو الأو أو الأو. يعني زي كلمة هنا أغون جهاد، أو أغورا سوق، أو غار الآن. كده بينطق باسم حرف إيه الغين. ينطق برضو بحرف جيم، يعني أحيانا ينطق بالغين وأحيانا ينطق بالجيم. ينطق بالجيم إذا أتى بعده حرف الإي أو الإيتا أو اليوتا أو الإبسلون. مثل إيه مثلا؟ مثل كلمة أديوس
قديس أجيوس، أو كلمة أرض جي، أو كلمة جينوس. جينوس اللي هو يعني جنس، حرف الجيم. ينطق برضو تاني بحرف النون. ينطق بالنون إذا جاء بعده الكبة أو الكي أو الغمة. مثلا كلمة ملاك أنجيلوس، أنجيلوس. ينطق هنا برضو أنانكي، أنانكي اللي هي ضرورة. ينطق هنا برضو بنغوس، صال بنغوس اللي هو بوق، صال بنغوس. أو هنا كلمة مزراق اللي هو انخوس، انخوس. كده عرفنا الثلاث أصوات اللي بينطق بيهم حرف الغم. في حرف تاني الإبسلون، برضو له 3 أصوات. ينطق كالفاء إذا سبقه أحد الحروف الألفا أو الأي، مثل أبموشي، أبموشي، أبموشي يعني مشيو، أبموشي. فشوف هنا نطق بالفاء. أو هنا أبسو يشربون، أبسو. ينطق كالياء، ينطق كالياء إذا وضع عليها علامة الجمكن، مثل ابن أيوس، أيوس. أو إذا سبق حرف ساكن مثل تسبيح، همنوس، همنوس. ينطق به كالضمة إذا سبقه حرف الأو، مثل واو العطف، أوو، أوو، أوو. هنا ينطق به إن هنخش على حرف الكي، نخش على حرف الكي. ينطق به كخاء، كحرف الخاء إذا أتى بعده الحروف اللي هي الألفا والأو والأو، مثل خورا، خورا اللي هي الكرة بعيدة يعني. ينطق به برضه زي كلمة مناخس، مناخس راهب، مناخس. أو ممكن خارس، خارس اللي هو نعمة. ينطق بها أيضا شين إذا جاء بعده اليوطا أو الإيطا أو الأي أو الأبسلون، مثل شيري سلام، شيري سلام. أو شيرا أرملة، شيرا أرملة. أو الشيروس قوي، الشيروس قوي. كده احنا خدنا الأحرف اللي ليها 3 أصوات. هنخش بعد كده في كل حرف بينطق بإيه، واللي ليه صوتين هنوضحه واللي ليه صوت واحد هنوضحه. وبعدين هندخل في بعض الكلمات اللي هي فيها التحية
وفيها الكلمات اللي هي نعرف نتكلم بها مع بعض كأشخاص باللغة القبطية. يا ريت كده مع بعض نركز ونعرف لغة آبائنا وأجدادنا اللغة القبطية، ويا ريت نستعملها حتى في الحياة اليومية مع بعض. هديكم أنا بعد كده كلمات كثيرة نقدر نستعملها في اليوم الواحد اللي احنا نعيشه مع بعض. وشكرا. يا ريت